حزوم. لين كرومة، شو عم تعمل؟ ولا شيء. انت شو صحيح اليوم رحت انت ونغام اشتريتوا هيك وتسوقتوا قصص؟ ايه اخي رحنا اشترينا وتسوقنا. شبك مو على بعضك. شو جبتوا؟ اخي جبنا كثير شغلات، بس قل لي شبك صاير معك شيء؟ انا صاير معي شيء؟ لا ما في شيء، ما في شيء. اكيد؟ انت صاير معك شيء؟ انا لا الحمد لله ما في شيء. ما تعبت من السوق؟ تعبت وفايت ارتاح شوي. بس اذا بدك يعني خبرني. ماشي. بدك تنام؟ تسطح. ماشي يلا تصبح على خير. وانت من اهل. شو؟ ولا شيء ولا شيء. يلا تصبح على خير. طيب هي ليش توترت؟ لو ما في شيء ما كان سامر ورجاني وشه. بس نايا ليش ما حكت؟ شو بدها تقلي؟ بدها تقلي انه اهلي محتاجين مصاري؟ ما بعرف، في شيء ما عم بفهمه، في شيء ما عم بفهمه.